بهيدا الفيديو حنحكي عن المرحلة بعد الإصابة بالكوفيد 19، شو القصص اللي بيعاني منها الشخص وكيف يرجع لحياته الطبيعية بشكل آمن وسريع. بأغلب الأحيان الشخص اللي بينصاب بالكوفيد 19 بيعاني من عوارض منها اللي بتأثر على قوة الجسم، مثل ارتفاع الحرارة، ضيق النفس، والدياريه. بسبب هودي العوارض الشخص بيصير في عنده عدم قدرة على الحركة، وبالتالي الفيزيكال اكتيفيتي ليفل تبعه بتوطى. هون بتبلش تبين أول مشكلة اللي هي خسارة بالعضل أو أتروفي، وهي لما يبلش الشخص يخسر من حجم العضل بجسمه. ولازم نعرف إنه كل 10 أيام توتالي اناكتيف العضلة بتخسر 11% من حجمها. بسبب هيدي الخسارة بالعضل بصير في عنا ضعف بقدرة التحمل عند العضلة أو المسلز اندورنس، واللي بتبين على شكل ضعف بالتوازن وضعف بالحركة. بالإضافة للمسلز اندورنس كمان عدم الحركة بتؤدي لضعف بالكارديوفاسكولار اندورنس، وهي بتبين لما الشخص ببلش يحس حاله عم بيتعب بشكل سريع عند حال لحركة عم بيعملها. مثل ما ذكرنا قبل انه عدم القدرة على الحركة بتوطي الفيزيكال اكتيفيتي ليفل، وبالتالي الانرجي المستهلكة او التي اي بالجسم توطى. هون بصير الشخص عنده ريسك انه يزيد الدهون بجسمه، لانه الكالوريز اللي عم بفوتها بهيدي الفترة، وخاصة انه بهيدي الفترة الغذاء كتير مهم للجسم، بتصير اعلى من نسبة الكالوريز اللي عم تستعمل او عم تنحرق بالجسم. لازم يعرف الشخص انه بفترة الاصابة ما في يكون عم بيمارس الرياضة، ومن بعد ما يكون خلص الانفكشن ما في دغري يبلش بانتنسيتي عالية او يرجع للبرفورمانس اللي هو كان فيه دغري. لازم يرجع يعود جسمه على الحركة من جديد، وفي يتبع بروجرام اللي هو فول بودي ورك اوت باوزان خفيفة. اكيد ما في يرجع يستعمل الاوزان دغري اللي كان هو عم يستعملها قبل، ولازم يعطي جسمه فترة بين الجمعة والجمعتين او حتى 3. هذا الشي بيرجع حسب قديش كانوا العوارض قوية عليه او اذا كانوا خفاف عليه.